Yo، سياسة فرقات خوت، والعلم زاد 60 بالة. 2026 واحنا واقفين في نفس البلاصة. هود مسدودة وقلوب مفتوحة على بعدياتها. شعب خوت ولكن الكراسي كتلعب لعابتها. كل نهار كلام في تلفازة، كل نهار عناوين كتلام. واش نساو باللي التاريخ واحد والدم ماشي كيتبادل. كيبنيو الحيط، كيبنيو الكذوب وكيبنيو الخوف باش يغطيو على الفشل ويقولوا لا عالظروف. وانا نشوف ولد ديال وهران بحال ولد ديال وجدة، نفس الضحكة نفس الهم، غير الخريطة مقسمة. كل نهار يخرجوا قار، كل نهار يسدوا طريق، والشعب هو اللي كيخلص، هو اللي كيبقى الضيق. عداوة مصنوعة والشعب هو الدايرة، العلم كيشعل والسياسة هي المطيرة. واش هنا أداء ولا غير لعبة سياسية؟ هيتي لا تسلحنا شكون غادي نلاهي الراية. عداوة مصنوعة والوقت غادي يبين بلي القرب أقوى من أي حدود و passeport. كل طرف كيقول هنا صح وانتوما غلطين، والزار بلي المشكل واحد الفقر والظلم وسكوت. كيصرفوا المليار على السلع والمستشفى خاوي، كيهضروا على السيادة والشاب كيهرب في الباري. التاريخ ما كيتغيرش ب tweet ولا بخطاب حماسي. واش بغيتي وجه الجاي كراه وخوخ بلا سبابي. انا ماشي السياسي، انا غير ولد شعب، وبغيت نمشي لتلمسان بلا فيزا ونرجع بلا تعب. شوف المدارس خابيه، شوف الخدمة ما كاينه، ولكن الكلام على العداوة عمره ما تيكون قصيرة. لا بغيتي والعداوة صولوا الاستعمار علاش فراق. هنا ما تفرقنا غير نهار وقعنا على الورق، والورق كيطرق ولكن الدم ما كيتقطعش. فهموا العبارة اللي خاسر هو الشعب. انا ما عندي عدو غير الفقر والجهل، وانت واش عندك عدو ولا غير عندك واه؟ سمعت الكلام الكبير، سمعت الوعد الفراغ، كل نهار خطابة ولكن الواقع فيه الشراغ. الولد اللي في رباط وولد اللي في الجيز بغاو غير الخدمة الماما وعيشان بلا خوفة. فاش تحلها وتبان الحقيقة ديال الامر بلي هنا خوت والفرق غير في سمية والامر. عداوة مصنوعة والشعب هو الداهية، لا يعلم كيشعل والسياسة هي الماتية. واش هنا أداء ولا غير لعبة سياسية؟ هيتي لا تسلهنا شكون غادي نلاهي الرعية. عداوة مصنوعة والوقت غادي يبين بلي الكور أقوى من أي حدود و passeport. الهود على الخريطة ولكن في القلب ما كيناش، واللي انتهنا انتهوا مع بعدياتنا ماشي على بعدياتنا.